عوامل أو المجتمع المصري بطبيعته النازع الديني أو الوازع الديني عنده زايد شوية. يعني بتبقى حامل والدكتور بينصحها انها ما تصومش، ولكن هي حريصة انها تصوم. اهم النصائح اللي حضرتك هتقدمها لنا النهاردة في روشتة سريعة للحامل اذا رغبت في الصيام. كل سنة وحضراتكم طيبين والأمة الإسلامية بخير. طبعا الحامل، احنا النهاردة هنتكلم عن نصائح الحامل. رقم واحد: أي حامل قبل ما تقدم على الصيام لازم بترجع للطبيب بتاعها، لأن طبعا هي مش مسؤولة عن نفسها بس، هي مسؤولة عن جنين في بطنها. فلازم بتراعي إن الصيام مش هيأثر على الحالة الصحية لها ولا على الجنين بتاعها. الدكتور قال لها إن ظروفها الصحية مسموح لها إنها تصوم. في بعض النقاط لازم إن هي بتراعيها. رقم واحد: ان هي تحرص على تناول المشروبات في الفترة ما بين الفطار لحد السحور. هي بتقسمها على دفعات، يعني ما بتشربش كمية كبيرة مرة واحدة او بتقعد فترة من غير شرب، لا احنا بنوزعها، بتوصل من حوالي 3 لتر. طبعا بتحافظ على مستوى السوائل في جسمها، بتحافظ على اللي هي يعني ما يحصلش مشاكل بالنسبة لها او بالنسبة للجنين، لان الجنين طبعا بيتغذى عن طريق رقم اتنين: السكريات البسيطة. يا ريت ما نفرطش في السكريات البسيطة، الأفضل لها إنها تتناول سكريات معقدة، لأن المشاكل، أكتر مشكلة بتحصل لها في وقت الصيام إن هي مستوى السكر بيقل عندها. فالنصيحة لها: هبدر بالفطار إن أنا بفطر على كوباية لبن وتمر أو طبق الخشاف. الخشاف جميل جدا لها، بيبقى فيها نسبة حديد، اللي هي الفواكه المجففة والحاجات دي كلها فيها نسبة حديد ملين. القراصية والحاجات دي كلها ملينة، لأن طبعا الست الحامل بتبقى أغلب مشاكلها من غير صيام الإمساك. مع الصيام المشكلة دي بتزيد أكتر. فأنا اللي هي القراصية والفواكه المجففة بتساعد إن عملية التليين، بجانب الخضار والفاكهة. يعني تحرص على تناول الخضار والفاكهة، لأن بيمدها بالفيتامينات والأملاح المعدنية، بيمدها بالألياف اللي هي بتساعد عملية الإخراج، أو اللي هي إن هي بتدخل الحمام بطريقة منتظمة، بيبقى أفضل. كمان وجبة السحور على قد ما تقدر إن هي بتأخرها، وتراعي إن فيها كربوهيدرات معقدة، لأن الكربوهيدرات المعقدة بتاخد وقت أطول في يعني احنا بنقول عليها سكريات ذات مؤشر سكري مرتفع او منخفض. ده بيبقى افضل لها، بيداوم على، بيحافظ على مستوى السكر فترة اليوم على قد ما تقدر. تبدأ فطارها بحاجة سكريات فيها نسبة سكر بتمدها بالسكر، لان من اهم المشاكل لها طول اليوم ان هي بيبقى عندها انخفاض من مستوى السكر. الوجبة بتاعتها ان احنا قلنا زي اي شخص عادي بتاخد طبق من الشوربة، بيعمل زي تنبيه للمعدة ان هي بتقضي الصلاة بتاعتها، بتدخل على الاكل بس مش بتاكل حاجات دسمه او كميه كبيره مره واحده. لان من اهم مشاكل الحمل ان الجنين بيبقى ضاغط على المعده، فبيبقى حجم المعده نفسه بيبقى مش بيبقى صغير، اصغر من الاول. عشان كده مشاكل كبيره للحمل ان هي بتحس عندها بحرقان او حموضه عاليه. فلما الوجبه الافضل ان هي بتوزع الوجبه بتاعتها، يعني ما تاكلش كميه كبيره مره واحده، بتوزعها على، يعني مثلا بعد الفطار بساعه او اتنين ممكن بتاخد وجبه تانية بسيطه. كمان الحامل ممكن في بعض الحوامل بتخرج من الصيام عندها نقص في الوزن، في بعض الحوامل بتخرج بزيادة في الوزن، لأن بيبقى عندها نهم أكتر أو بتاكل كمية أكبر من الحلويات مش البروتينات، اللي هي الحاجات اللي هي السكريات والحاجات المقليات. انت عارف حضرتك قائمة رمضان بتبقى ما شاء الله. بتبقى مليئة بالحاجات دي كلها. فالنصيحة ان تنوعي كل البروتين بتاعك، كل الكربوهيدرات عندك، والافضل ان هي بتبقى من النوع المعقد. الخضار والفاكهه، يعني الخضار بتاعنا الوجبه بتاعتنا لازم بتراعي فيها الخضار بتاعنا، سواء في صوره طبق السلطه او الخضار اللي احنا بنعمله. لازم براعي فيها الدهون، والافضل ان انا يعني الدهون بتاعتنا بنلجأ للدهون الصحيه افضل. يعني ممكن ان انا على السلطات بستعمل زيت الزيتون، بلاش الدهون المهدرجه او السمنه النباتي والحاجات دي كلها. بقلل من القلي. باخد الميه زي ما قلت لحضرتك على فترات ما بين الفطار والسحور. ان انا بيبقى في وجبه بينيه، بتبقى حتى لو صغيره، ممكن اعمل طبق سلطه فواكه واخده. ممكن بتبقى حاجه بسيطه حوالي نص رغيف مع اي حاجه، جبن، اي حاجه بقت الوجبه بتاعتي ما اكلتهاش لحد السحور.
ان انا ببقى حريصه ان انا باخد نوع من الانواع الكربوهيدرات المعقده، زي طبق الفول. ممكن ان انا بعمل بطاطسيه مسلوقه، ممكن واحده بطاطا، ده بيبقى قبل يعني باخرها قبل الايه، المدفع ما بيأذن. طبعا الزبادي واللبن لازم ببقى حريصه ان انا باخد اللبن والزبادي بتاعي خلال فتره الصيام.